يعني انت بكل راس شهر اطلعي لي بسالفة؟ مو جاي اقول لك الراتب يا دوب يوصلنا راس الشهر. يا معوده، منين اجيب لك؟ ابوك ما ابوك. يلا يلا، روح الله وياك، يلا يلا، bye bye. علقت؟ اقول لك تعال قل لي، شو كل ما يقترب موعد الراتب تسوي لك عركة البيت؟ شنو الفيلم؟ يا معود، هاي مرتي وحده بطرانه، كل ما يجي راس الشهر تطلع لي بسالفه، مرة اجهزة كهربائيه، مرة قنفات، لا هالمرة بيمن طالعت لي بسياره. ولك هو الراتب يا دوب يكفينا العيشة. هو اكو حل، ليش ما تبوك؟ تفضل، شوف هذا الثاني. محمد، شبيك؟ تالي عمري تريدني ابوك؟ يا شبيك مستغرب؟ يا كان يبوق لفاتنا بالكنا بالمدرسه. ايش بيك محمد؟ غير كنت جاهل. ايوه، على اساس هسه زلمة. شنو؟ شاقه وياك، شاقه وياك يا معود، ولا يهمك، انا عندي لك حل يفيدك انت واهلك. العفو استاذ، بس سيارتك ورا سيارتي ومستعجل اريد اطلع. ها هي، تؤمر تؤمر. قصدك سيارتي السوداء الموديل 24 مو؟ ماشي، انا لحظات وجايك، لحظاتي. محمد، اشتري سيارة سوداء و24؟ منين هو بيه اشتريتها؟ شوف، هو هذا الحل اللي اريد اقول لك عليه. زين. اسمع، شوف عين، لحظة لحظة بس، اتصال. ها المرة تخافت، لحظة بس خليني اشوف. الو، هلا عيني، هلا بيك. شلون؟ بلازما عطلت؟ يابا فدوه تولي، اليوم اجيب وحده، هسه بنطلع من الدوام، هسه هسه اروح اجيب وحده واجي، ولا يهمك عين، تولي ذيك العطلة تولي. يلا هلو هلو، bye bye، هلو هلو. وراح تجيب بلازما جديدة؟ يا اخي منين وبيش هاي؟ شوف، مو هو هذا الحل اللي اريد اقول لك بيه، شوف. خويه، سيارتك ورا سيارتي ومستعجل، قلت لك اريد اطلع. ها، العفو عيني، قصدك سيارتي السوداء مو ال 24؟ اي ماشي، اي صح، جايك لحظات لحظات بس، جايك لحظات. اقول لك انت قاعد هنا بس تخرني، دي سولف لي شنو الحل؟ شوف عيني، ها هذا اخوي خابر، لحظة لحظة بس خليني اشوف. الو، هلو، هلا بيك خويا، هلو. شلون؟ يابا لا ضوج، مالك علاقة، غرفة زواجك قلت لك على حسابي. يابا اليوم تجيك العصر ويشدوها بعد. ها شو تريد؟ صار حبيبي صار، لا ضوج، لا ضل بالك، اخوك موجود. يلا هلا هلا اخوي، هلو هلو هلو. واشتريت غرفة نوم جديدة لاخوك وعلى حسابك؟ يا اخي قل لي هاي الفلوس منين جاي تجيبها؟ وانت موظف مثلي. يابا هو هذا الحل اللي اريد اسولفه لك. خويه، ترى ما يصير هيك، ثالث مرة اجي قلت لك مستعجل اريد اطلع. ولا خليه يحكي، مو شلعت قلبي مثل ما هو شلع قلبي. فدوى روح وهسه ويجي وراك، وانت سولف لي شنو الحل، وهذا التليفون اذا يدق بعد وشيله الا افنشه بالقاع. ماشي ماشي، راح اسولف لك خويا. الحل توطر راتبك بمصرف الطيف الاسلامي. اوطر راتبي بمصرف الطيف؟ اي خويا، توطر راتبك بمصرف الطيف الاسلامي، والسلعه اللي ما تقدر تشتريها يشتريها لك المصرف، وانت بعدين تحاسب المصرف. وشلون احاسب المصرف؟ بالتقسيط المريح والكلش مريح، اطمئن. يعني السلعة اللي ما تقدر تشتريها كاش المصرف يشتريها لك وانت بعدين تحاسبه. ماشي عين، خليني اروح اطلع السيارة، الولد عيب. نحكي عن راعي السيارة، سولف لي الاقساط شلون؟ يابا مو قلت لك مريحه الاقساط، كلش مريحه، لا تشيلها من هذا الموضوع، كل الامور سهلة. يلا ماشي، خليني اطلع السيارة واجي. اوقف اوقف، وين رايح؟ خابر لي على المصرف وقل لهم اريد قنفات وسيارة. شخابرهم؟ غير توطر راتبك عندهم بالاول، وطر راتبك بمصرف الطيف الاسلامي وهاي الامور كلها سهلة. يلا خل اروح اطلع السيارة. استريح خوي استريح، الظاهر صاحبنا طلع سيارتك سحل. يلا اشتري غيرها. مصرف الطيف، وياكم جيل بعد جيل. مصرف الطيف، مصرف الشعب.